أهلا، كيفك؟ منيح. أنت من وين؟ من مصر. أهلا وسهلا فيكي. شو اسمك؟ نور. أهلا بنور. بسم الله عليك. شو جاي تعملي نور؟ أغني. شو بدك تغني؟ أبو زعيزع. أنت بتعرفي تغني منيح؟ برافو، خلينا نشوف. يا أبو زعزع قوم صلي، ده انت فريح المتولي، خلي مراتك زعزوعة تلحق تطبخ وتقلي. زعزوعة فين بواجيرك؟ فين حللك؟ فين مواجيرك؟ أنا رايح أزود أبو شوال بدل الجامع والزحمة، على بالي الخطة ما تنكر، تكون انت طبختي اللحمة، وهجيب لك حاجة تحلي. يا لا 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 لي. آه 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 آه. أبو زعزع محصلة ورجع من الجوع يتقالى، لقى بواجيره مطفية والحلة كمان مكفية. زعزوعة يا زعزوعة مالك كده ليه مرزوعة؟ قالت عندي قطة واللحمة كلتها القطة. الراجل بقى يتكافى، حط القطة في الكافة، القطة طلعت كيلو واللحمة كانت كيلو. يا براطة يا مزغوطة، هو مفيش عندك رحمة؟ ادي اللحمة فين القطة؟